نتفاهم معاك. اش امك، اش ديال الهضره؟ ما كتصنتش الهضره، ما كتصنتش الهضره، ما كتصنتش الهضره، ما كتصنتش الهضره. سير. اش ديال امك، اش ديال الهضره؟ صراحة الاخوان ديالي مازال ما مصدق، والله مازال ما مصدق، والله مازال عقلي ما بغاش يصدقش هاد الواقعة وصلنا ليها. وبنادم كيشوف صاحبي المنكر بعينيه وما قادر يدير والو. انا ما فهمتش، والله ما فهمت بنادم كيفاش كيفكر، الطريقة كيفاش كيفكر ما نعرف كيفاش. وبنادم خاصو غير يشد التليفون ويصور، يشد التليفون ويصور، شنو كيجيب له بالو الله اعلم. يعني الا صور زعما واش غيطلع الترند، ما نعرف واش زعما يطلع له فيديو، واش غيتخلص، ما شنو كيجيب له بالو. والله غير بغيت نفهم بنادم شنو كيجيب له بالو. كيشوف صاحبي الوقاحة وكيشوف صاحبي الحقره، بنادم صاحبي كيشوف هاد الامة هادي متعرضه للظلم والحقره وزيد وزيد وما قادر يدير والو. يعني خاصو غير يشد التليفون ويصور، شنو كيجيب له بالو الله اعلم. انا غير بغيت نعرف هاد العناصر هادو شنو كيجيبوا من بالهم. واش انا نكون في ديك اللحظة وما ندير والو؟ اقسم بالرب يا صاحبي ما ندوزها له كيما بغى يكون، واخا يكون با يكون با يكون با، اقسم بالله ما نعقل عليه في ديك اللقطة. واش صاحبي نشوف الامة صاحبي محقوره كيضربها وما غندير والو، غنشد التليفون وغنبدا نصور شنو على اساس شنو داك الفيديو غيوصل لي شحال، 2 المليون 3 المليون مشاهده وغنتخلص عليه صافي. هذا هو الهدف ديالي. انا راه الهدف ديالي بنادم الا ما كانتش نفسو هنا، شي بنادم الا ما كانتش نفسو هنايا اقسم راه ما راجل ما وزه، ما راجل ما وزه الا ما كانتش نفسو هنايا. كتشوف الظلمة صاحبي، ما كرهتش هاد la vidéo الاخوان تبارطاجيو لمن، خصيصا تبارطاجيو هاد la vidéo هذا لهاد الشخص هذا اللي كان.